ابي اقول ويكون حضوري موجود. صحيح. يعني هذا.